السلام عليكم ورحمة الله. نهاركم مبروك، كيف راكم؟ كلشي مزيان؟ دونك حنا في لا فيديو الثانية ان شاء الله ديال الموديول دو لا كونتابيليتي دو لا سوسيتي انونيم. دونك كنا هضرنا في ليبيزود الاولانية على كيلكو كاركتيرستيك هاد لا سوسيتي، شحال هو الكابيتال باش كدار، شحال هو لو نومبر ديال لي زاسوسيي، شنو هما لي تيب ديال لي زابور. تري بيان. واليوم غادي نبداو في لا كونتابيليزاسيون في الشابيتر الاول كيف ما قلنا de la comptabilisation ديال la constitution de la société anonyme. Comment comptabiliser هاد les opérations. Donc اذا بقيتو عاقلين في لا فيديو اللي فاتت كنا قلنا بلي في لي زابور اللي كيجيبوا لي زاسوسيي لواحد لا سوسيتي كاين دو تيب، كاين دي زابور اون نيميرير فلوس ليكيديتي، وكاين دي زابور اون ناتور اللي هي شي حاجه ماتيريال، شي حاجه اونيتا، مثلا شي حاجه بحال كرسي، طبله، طوموبيل، ارض. دونك اي حاجه اللي كتكون في كلاس 2 كلاس 3 ابار كيلكوز اكسبسيون. كنا قلنا بلي القانون كيلزم على لي زاسوسيي اللي عندهم اون بروميس اون ناتور انهم يجيبوا ديك لا بروميس ديالهم دقه واحده. مثال باش نعاود غير الناس اللي ما كانوش، اللي ما فهمش يرجع للا فيديو الاولانيه. اذا انا عطيت اون بروميس لونتربريز، زعما لابور ديالي اللي غنجيب للشركه هو مثلا واحد جوج ديال لي فواتور، خص ديك جوج لي فواتور نجيبهم دقه واحده، ماشي وحده اليوم وحده من بعد. وكنا شرحنا قبل انه لو بروبليم ديال لامورتيسمون لا فالور ديال لابور كتنقص. تري بيان. دونك كونستا اللي انا عقل عليها ديما، لي زابور اون ناتور سون ا ليبيري توتالمون ا لا كونستيتيوسيون. خصك تجيب لي ديك لي زابور اون ناتور دقه واحده، ما كانوش لو تيرم ديال بارسيلمون ليبيري، بارتي بار بارتي، نو، انما توتالمون ليبيري. لا توتاليتي دو لابور اون ناتور doit être libéré à la date de constitution. Point. مزيان. هادو لي زابور اون ناتور. لي زابور اون نيميرير شنو كنا قلنا؟ هنا عندي واحد ديروغاسيون. لي زابور اون نيميرير القانون كيلزم على لونتربريز، كيقول لها شوف انت عندك الحق تطلب من لي زاسوسيي يجيبوا واحد البورسونتاج قل من 100%، دونك ماشي توتالمون ليبيري، بارسيلمون ليبيري، تقدر تجيب شويه بشويه. مي اهم حاجه هي انه في لا كونستيتيوسيون ما تهبطش على ان كار، ما تهبطش على 25% من لابور اون نيميرير. دونك في هاد لي زيبيزود اللي جايين نبقى نهضروا توتالمون ليبيري، بارسيلمون ليبيري. علاش كنهضروا على لي زابور اون نيميرير؟ اما لي زابور اون ناتور راهما باغ ديفو راهما توتالمون ليبيري. واضح؟ دونك في هاد لا بروميير ابليكاسيون غادي نهضروا على لا ليبيراسيون توتال، لو كا ديال واحد لا سوسيتي اللي ميم لي زابور اون نيميرير كي تليبيراو توتالمون 100% من النهار الاول، كلشي كيجيب لا بروميس ديالو، ماشي شويه بشويه، انما دقه وحده لا توتاليتي. دونك نتمنى يكون هادشي كيبان. ديجا غنصور هادشي مزيان ونحطو في كومونتير. دونك كيف ما قلنا حنا في لو بروميير شابيتر د لا كونستيتيوسيون د لا سوسيتي انونيم، البروميير كان اللي غنهضروا عليه هي لا ليبيراسيون توتال. واذا بقيتو عاقلين كنا قلنا بلي في لا كونستيتيوسيون د لا سوسيتي انونيم كاين 3 زيتاب لوجيك. كاينه لا بروميير ايتاب اللي هي البروميس، كل واحد من لي زاسوسي كيقول شنو غادي نجيب لونتربريز. انا كنقول غنجيب ان تيرا، الاخر كيقول غادي نجيب مثلا ماتيريال، الاخر غيجيب فلوس، كل واحد شنو غيجيب. دونك هاد لوبيراسيون كتسمى بروميس دابور. كل واحد منا من لي زاسوسيي كيعطي لا بروميس ديالو. بويس كاينه بروميس، شنو لا دوزيام ايتاب؟ ليبيراسيون اللي كتسمى رياليزاسيون. يعني داكشي اللي قلتي لينا في لا بروميس خصك تجيبو دابا. واضح؟ لا بروميير ايتاب هي لا بروميس دابور، la deuxième étape il y a la libération des apports, soit en nature soit en numéraire. Et la troisième étape, il y a le paiement des frais de constitution. Frais de constitution, هما ديك الفلوس اللي كنخسروا في النوتير، لي droits d'enregistrement. في كاع لي زيكزيرسيس، يعني في 99% ديال لي زيكزيرسيس ولا زيكزامان كيكونوا هادو الدوني محسوبين. مي كاينه كيلكو كا اللي حنا مطالبون اننا نحسبوهم. غادي نشوفوا هادشي في لي زيكزيرسيس. لي فrais de constitution كنخلصوهم، دونك حنا كنخلص كيخرجوا من عندنا الفلوس. واضح؟ دونك كنركزوا حنا على لا بروميير ولا دوزيام ايتاب. شنو لا لوجيك هنايا؟ خصنا نفهموا لا لوجيك جوريديك، شنو كيوقع قانونيا، و لاسبي كونطابل. في لا بروميس دابور كل واحد من لي زاسوسيي كيسني في واحد الورقه، كيقول مثلا انا نعطيكم مثال، انا اسوسيي غادي نجيب ان تيران يساوي 10000 درهم. دونك واحد الورقه اللي سميناها، الا بقيتو عاقلين، بولتان دو سوسكريبسيون، كنكونوا كاتبين السميه ديال كل اسوسيي، لا بروميس ديالو، وباش يكون داكشي فالابل جوريديكمون شنو كتكون؟ لا سينياتور. الوغ فاش لي زاسوسيي كيسنيو في ديك البولتان دو سوسكريبسيون، هادشي كيعني انهم مطالبين انهم يجيبوا داكشي لونتربريز. اوترومون
واحد لا لوجيك واحده اخرى كتولي لونتربريز كتسالهم حيت هما سناو. واضح تري بيان. دونك هاد لا لوجيك جوريديك اللي قلنا هنايا غنحاولوا نديروها اسبي كونطابل. خدينا واحد لابليكاسيون صغيره. هاد لابليكاسيون شنو فيها؟ قلنا بلي لو كابيتال سوسيال د واحد لونتربريز هو 4 المليون ديال الدرهم. ها هي 4 المليون. لا فالور نومينال ديال لي زاكسيون د هاد لونتربريز هي 100. دونك كي غادي يكون النومبر داكسيون هو 40000. كابيتال سوسيال شنو هو؟ النومبر داكسيون فوا لا فالور نومينال. تري بيان. هاد الكابيتال سوسيال فرقناه لجوج. قلنا بلي لابور نيميرير هو 2 المليون ديال الدرهم، ولابور ناتور حتى هو شحال 2 المليون ديال الدرهم. مزيان. دونك واحد لا سوسيتي غادي دار لو كابيتال سوسيال ديالها هو 4 مليون، مفرق 2 المليون غيجيبوها فلوس و2 المليون غيجيبوها ماتيريال. بوان تري بيان. هاد 2 المليون اللي هي انا بور ناتور زيدنا بسطنا بينا شنو فيها. فيها واحد لو تيران اللي يساوي 800000 درهم، وفيها واحد لو ماتيريال دو ترونسبور اللي يساوي 1,200,000 درهم. مزيان. وواحد دوني لتحت لي فري دو كونستيتيوسيون عطيناهم دوني محسوبين هما 1250 درهم. دونك فيا هاد لابليكاسيون غادي نفهموا journal de la constitution de la société anonyme en cas d'une libération qui dira totale. Très bien. Donc, قلنا عندي 3 étapes يعني حتى في الجورنال غادي يكونوا 3 étapes. La première étape هي اللي سميناها promesse d'apport. Donc في la promesse d'apport شنو كيوقع؟ قلنا كل واحد من لي اسوسي كيسني لو فات انه هذاك لاسوسي يسنى في ديك الورقه كيعني انه لونتربريز ولات كتسالو. الجورنال ديال من هذا ديال لونتربريز. الوغ شنو عندي هنايا؟ ان كونت دو كريونس. الكونت هو 34 61 1 34 61 2. شنو هنا؟ اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي نيميرير، وهذا واحد الكونت ديكومبوزي فرقناه لدو سو كونت. يعني فتحتو بلون كونطابل غادي تلقى غير 34 61. مي الناس لي زيكسبير فرقوه بين 34 61 واحد متعلق بلي زابور اون نيميرير، و 34 61 جوج متعلق بلي زابور اون ناتور. فوالا. شحال هو لابور اون نيميرير؟ كنكتب هنايا لا فالور ديالو هي شحال؟ 2 المليون ديال الدرهم. شحال هو لابور اون ناتور؟ هي 1,200,000 درهم ديال لو تيرا ديال الماتيريال زائد 800,000 درهم ديال لو تيران. دونك حتى هو شحال؟ 2 المليون ديال الدرهم. فوالا 2 المليون 2 المليون. التوتال ديال هادو شنو هو؟ لو كابيتال سوسيال. كنكتب هنا 4 ديال المليون ديال الدرهم. مزيان. دونك هذه شنو هي؟ لا كونطابيليزاسيون دو لا بروميير ايتاب اللي هي لا بروميس دابور. كنجي لتحت في الليبلي كغادي نكتب بروميس دابور، وبطبيعه الحال هنا كتكون لا دات ديال لوبيراسيون. تري بيان. شنو لا دوزيام ايتاب اللي عندي هنايا؟ لا دوزيام ايتاب هي لا ليبيراسيون دي زابور. تري بيان. شكون هي لا ليبيراسيون دي زابور؟ كتعني انه هاد الناس اللي عطاوني بروميس غيجيبوا 2 المليون ديال الدرهم فلوس، وهاد الناس اللي عطاوني بروميس غادي يجيبوا 2 المليون اللي فيها انتيرا ان ماتيريال غادي يجيبوهم. مزيان. دونك كنحاولوا ديما هاد لا دوزيام ايتاب نفرقوها لجوج. الحاجه الاولى هي لي ليبيراسيون ديال لي زابور نيميرير كنديروها في جورنال بوحدها. نقدروا نجمعوهم مي دائما نحاولوا نفرقوهم باش يبان داكشي واضح باش ما ندوخوش في الحساب. وثانيا غادي نديروا ليبيراسيون دي زابور ناتور. دونك في الاول ليبيراسيون ديال لي زابور نيميرير كنكتبها دائما هنا في الليبلي ليبيراسيون دي زابور نيميرير. مزيان. اش كتعني؟ الناس اللي وعدوني غيجيبوا فلوس غيجيبوا لنا الفلوس. الوغ جابوا لي فلوس فين غادي نديرهم؟ غنديرهم في لا بنك. لا بنك ديالي كتزاد. فوالا. شحال يجيبوا لي الفلوس؟ 2 المليون ديال الدرهم. ها هي 2 المليون كامله حيت اون ليبيراسيون كي دايره توتال. كون كانت لا ليبيراسيون بارسيال ما غيجيبوش 2 المليون كامله، قل. واضح. شنو كنكريديتي؟ ديك لو كونت اللي كان عندي في الاول اسوسيي كونت دابور سوسيتي نيميرير فين كيولي دابا في الكريدي كان ديبيتور، ولكن نهار كيجيبوا لي الفلوس كيتكريديتا. ما بقيتش كنسالو معليش يولي ديك الكونت في الديبي خصو يولي فاين في الكريدي. دونك كيتانولا لو كونت بلا فالور اللي كانت في الاول اللي هي 2 المليون ديال الدرهم. واضح. ودائما كما قلنا هنا كنكتب ليبيراسيون دي زابور اون نيميرير. شنو عندي موراها؟ ليبيراسيون دي زابور اون ناتور. شنو هي ليبيراسيون دي زابور اون ناتور؟ كتعني ان ديك الناس اللي وعدونا يجيبوا انتيغا والناس اللي وعدونا يجيبوا ماتيريال غادي يجيبوه دابا. دونك لاكتيف ديالو كيتزادوا فيه فلوس؟ نو، كيتزاد فيه شنو؟ انتيغا اللي يساوي 800,000 درهم، وشنو اخر كتزاد فيه واحد لو ماتيريال يساوي 1200 درهم. ودائما شنو كنكريديتي؟ لو كونت ريلاتيف ا لابور اون ناتور اللي كانت فيه شحال في الاول؟ 2 المليون ديال الدرهم. واضح. دونك دائما كنانيولو هاد لو كونت وهاد لو كونت حيت ما كيوليوش سينيفيكاتيف، ما كيبقى عندهم حتى شي معنى انهم يبقاو في الديبي. تانيولاو ما بقيتش كنسال دوك الناس.
Et la dernière étape, شنو قلنا شنو هي paiement des frais de constitution. Les frais de constitution déjà عطيناهم دوني 2550 درهم. دونك شنو كنكتب في الديبي 2550 درهم ولا بنك ديالي كتنقص منها 2550 درهم. Très bien, donc هادشي اللي عندنا في لا ليبراسيون توتال. ليبراسيون توتال قبل ما نساليو شنو هي. احنا قلنا لي زابور ناتور 100% اصلا كيتجابوا باغ ديفو. وخدينا في المثال هنايا انه حتى لابور اون نيوميرير خصو يتجاب كامل. دونك سي اون ليبراسيون توتال كتعني انه 100% باش نفهموا اكثر 100% دو لابور اون نيوميرير. اما لابور ناتور هو باغ ديفو في اي تمرين هو ليبراسيون توتال. دونك هادشي اللي عندنا بور اوجوردي. ان شاء الله يا ربي غنحاولوا غدا نحطوا عاوتاني واحد ليبيزود على لا ليبراسيون بارسيال اي باغ لا سويت غادي نديروا واحد اللايف ان شاء الله غادي نخدموا به دي زابليكاسيون اي دي زيكزيرسيس. ا بيانتو، السلام عليكم.